كان يا مكان، في قرية صغيرة هادئة، يعيش فلاح مجتهد يستيقظ قبل الفجر كل يوم، ويسير طريقا طويلا إلى بئر بعيدة ليجلب ماء الشرب لبيته. وكان يحمل جرتين من الفخار مربوطتين في طرفي عصا خشبية يضعها على كتفيه القويين. إحداهما كانت كاملة لا عيب فيها، ملساء مستديرة لا تفقد قطرة واحدة من الماء. أما الأخرى فكان في جانبها شق صغير يتسرب منه الماء قطرة بعد قطرة حتى يصل الفلاح إلى بيته وقد ضاع نصف ما حمله. وكانت الجرة الكاملة مليئة بالزهو، تنظر إلى صاحبتها المتشققة باستصغار وتقول بصوت ساخر: يا لك من جرة عديمة الفائدة، نصف مائك يضيع قبل أن نعود. لماذا يستمر سيدنا بحملك؟ لست سوى عبء. ولم ترد الجرة المتشققة، ظلت صامتة تحمل ألمها في صدرها، وكل كلمة تسقط عليها كالشوك في القلب. وبالتدريج بدأت تصدق ما يقال عنها وترى نفسها عديمة القيمة. وفي صباح مشرق لم تعد تستطيع احتمال خجلها، فبينما كان الفلاح يسير في الطريق الترابي بدأت الدموع تسيل على جانبها مختلطة بالماء المتسرب، وهمست بصوت مرتعش: سيدي، إنني آسفة جدا، أرجوك سامحني. توقف الفلاح متفاجئا ونظر إليها بلطف وقال: وماذا يبكيك يا صديقتي؟ ما الذي يؤلم قلبك؟ فقالت بخجل: لأنني عديمة النفع يا سيدي، إن في جانبي شقا يجعلني أضيع نصف الماء الذي تتعب في جلبه. أنت تستيقظ قبل الفجر وتسير كل هذه المسافة وتحمل هذا الثقل، وكل ذلك يضيع بسببي. مع ذلك لم تغضب مني ولم ترمني، أشعر بالخزي، إنني عبء عليك، أرجوك سامحني لأنني مكسورة ولا قيمة لي. فابتسم الفلاح بحنان وقال: أهذا ما يحزنك؟ لا تخافي، غدا سأريك شيئا لن يدعك تشعرين بالعدم مرة أخرى. وفي الصباح التالي حمل الفلاح الجرتين كعادته، وكانت نسائم الصباح عليلة والعصفور يغرد ورائحة التراب الرطب تملأ الجو. وعند العودة قال الفلاح: أريد منكما اليوم أن تنظرا إلى جانبي الطريق. فنظرتا، فشهقت الجرة المتشققة بدهشة، فقد كانت زهور ملونة بديعة تزهو كلها على جانبها من الطريق، تتمايل بلطف في الهواء وتلمع قطرات الندى على بتلاتها. همست: يا لها من روعة، يا لها من جمال. أما جانب الجرة الكاملة فلم يحمل سوى التراب والحجارة، فشعرت لأول مرة بشعور غريب، ليس فخرا بل حيرة خفية. وعندما وصلوا رجع الحزن إلى الجرة المتشققة حين رأت نصف مائها مسكوبا، وقالت: سيدي، حتى مع تلك الزهور لم أجلب ماء كاملا، ما زلت ناقصة. فجلس الفلاح بقربها وقال: لا يا صديقتي، ألم تلاحظي شيئا؟ تلك الزهور لمن سقيتيها؟ قالت: كانت على جانبي أنا، فقط على جانبي. قال الفلاح بفرح: بالضبط، أتعرفين لماذا؟ لأنني لم أجهل شقك يوما، بل لما علمت به زرعت بذور الزهور على جانبك منذ شهور، وكنت دون أن تدري تسقينينها كل صباح قطرة تلو قطرة، فنمت وأزهرت وملأت الطريق جمالا، ولولاك لما ولد هذا الجمال أبدا. فبكت الجرة المتشققة بكاء ملؤه الفرح والخفة، ولأول مرة شعرت أنها ذات قيمة، أن لعيبها معنى، وأنها محبوبة. وفجأة تكلمت الجرة الكاملة بصوت خافت: سيدي، إنني مخطئة، سخرت من صديقتي وظننت أن كمالي يجعلني أفضل، لكنني كنت عمياء، فبينما كنت أفتخر كانت هي تصنع جمالا لا أستطيع صنعه.
أرجوك يا صديقتي سامحيني. فردت الجرة المتشققة بلطف: أسامحك طبعا، كلنا نخطئ والمهم أن نتعلم. فابتسم الفلاح قائلا: يا صديقتي، اسمعا حكمتي، لا أحد كامل في هذه الدنيا، لكل إنسان قوة وضعف، موهبة وحد، وباختلافنا نكتمل. أنت يا جرتي الكاملة تعطيني ماء صافيا كل يوم، وأنت يا جرتي المتشققة تمنحني الطريق زهورا تبهج القلوب. لو كنتما كاملتين لكان لدي ماء دون زهور، ولو كنتما متشققتين لكانت لدي زهور دون ماء. أنتما تكملان بعضكما، وبكما تصير حياتي أجمل. ومن ذلك اليوم حملت الجرة الكاملة ماءها بتواضع، وتسرب ماء الجرة المتشققة بفرح. لم تعودا خصمين بل صديقتين، إحداهما تجلب الماء إلى البيت، والأخرى تزرع الجمال على الطريق، وكلتاهما كانت ضرورية محدوبة كاملة بطريقتها الخاصة. والحقيقة أننا جميعا نشبه هاتين الجرتين، نحمل القوة والضعف معا، الجمال والعيب معا، وليست قيمتنا في الكمال بل في صدق أنفسنا، وفي استخدام ما لدينا بشقوقنا وجمالنا لنجلب خيرا لهذا العالم. فلا تحكموا على أحد لعيبه، ولا تخجلوا من شقوقكم، فرب شق نحمله ينبت زهورا لا يراها غيرنا.